السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة مطبخ أم نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا اليوم هي وصفة ديال السلو. غادي نشارك معكم سلو، فهذا سلو يعني اللي حضرت العام اللي فات، فما كنتش نزلته، بقات الوصفة دونك غادي نشاركها معكم. هو يعني سلو اللي كنحضر دائما، فكنحاول انني ما نديرش فيه الدهون، يعني ما كنضيف ليه لا زيت لا زبده. ايضا ما كنديرش فيه السكر، يعني كنحليه بالعسل، كنحاول انني ناخذ العسل الحر او العسل نوع جيد وكنحلي به سلو هكذا باش كنبقاو في مكونات صحيه. ايضا ما كنستعملش الدقيق الابيض، فكنستعمل الدقيق ديال القمح الكامل. ايضا هنا بغيت نشارك معكم طريقه ديال التقديم ديال السلو بطرق مختلفه باشكال مختلفه، هكذا كتجي بريستيج راقيه في الشكل ديالها والتقديم ديالها. فخليكم معايا نشوفوا الفيديو وفرجه ممتعه. بالنسبه للمقادير مضبوطه، فغادي نخليها لكم مكتوبه في صندوق الوصف. فغادي نعطيكم مقادير ديال 2 كيلو، لانه هنا عندي كميه كبيره، لانه هاد سلو يعني درتو انا وماما في مره واحده هكذا، من بعد عاد قسمناه. دونك هادو مقادير اللي كثيره، فغادي نخلي لكم نتوما مقادير ديال 2 كيلو في صندوق الوصف. بالنسبه لهنا اللوز كما كتشوفوا، ف طبعا بعد ما سلقناه وفسخناه فكنقليه. يعني هذه الحاجه الوحيده اللي كتكون هنا، يعني هو اللوز اللي كنقليو. يعني الا ما بغيتوش مقلي، بغيتو يعني يكون السلو ديالكم يعني صحي 100%، فحمروا اللوز بالقشره ديالو، يعني طبعا غير مسحوه مزيان باش تزولوا له ديك الغبره، وحمروه في الفرن يعني حتى كيتحمر، النار تكون مهيله. ثم يعني ديروا الطريقه اللي غادي نتبع، يعني انكم تطحنوه وتخلطوه مع الدقيق والمكونات الاخرى. بالنسبه للزنجلان فكنحمرو في الكوكوط، يعني طبعا كنغسلوه، كنشفوه اولا كنقطروه من الماء مزيان وكنحمروه. فكنحمروه في كوكوط على النار، كتكون النار يعني مهيله حتى متوسطه، وحنا مقابلينه بالتحراك حتى كيتحمر. ثم كنزولوه من على النار مباشره وهو سخون، يعني هكذا باش يطلق لينا داك الزيوت ديالو، لان ما غنستعملوش هنا الزبده اولا الزيت في السلو. يعني فقط غنكتفيو بالدهون ديال الزنجلان وديال اللوز. يعني هكذا من بعد ما طحنوه ما تخليوش يعني مده طويله، فقط يعني في نص النهار اولا الغد حاولوا انكم تطحنوه هكذا كيكون باقي محافظ على الزيوت ديالو. بالنسبه للدقيق، فهنا الدقيق فانا كتحضروا لنا واحد السيده، يعني الله يجزيها بخير، ففي خنيفره فكدير القمح الكامل، يعني الحبوب ديال القمح كتحمرها. فكتحمرها في الفراح اولا في خنيفره كيقولوا ليه الخباز، يعني فراح ديال الطين. ومن بعد ما كتحمروا فكطحنوا، يعني كتدي الطاحونه اللي كطحن الطحين وكتضيف معاه العشوب، فكتضيف معاه الزعتر، كتضيف معاه فليو، كتضيف معاه ادوشن اللي هو زعتره، ففي المنطقه ديال خنيفره تيقولوا ليها ادوشن اللي هي زعتره، وكتضيف معاه ايضا مرسيطه. هاد العشوب كتكون طبعا مجففه، اللي كتزيد تحمرها شي شويه وكطحنها مع هاد القبح. هكذا كنحصلوا يعني على قمح اولا الدقيق ديال القمح كامل ومنسم بالاعشاب. فيعني غير الريحه ديالو ملي كتبداو تحلوا اولا تبغوا هكا تحضروا به سلو، يعني كطلع ديك الريحه ديال الاعشاب رائع جدا. بالنسبه للدقيق، يعني قبل ما نستعملوه فضروري اننا نغربلوه، يعني غربال يكون رقيق باش كنحصلوا غير على يعني داك الدقيق اللي يكون هكذا رقيق، ما يكونش هكا شوائب اولا شي حاجه غليظه. هنا بعد ما غربلت الدقيق وجدت يعني باقي المكونات كلها، فهنا غادي ناخذ الكميه ديال مثلا الزنجلان، فغادي ناخذ نصف الكميه اللي غادي نطحنها مزيان، يعني حتى كتطلق لينا هذاك الزيت اولا كيولي يعني الخليط ديال الزنجلان بحال شكل ديال البخاليني، يعني كيكون كيطلق الزيت. ثم الكميه اولا النصف الثاني فيا اما كتخليه كما هو اولا كتهرمشوه شويه، اولا كتعاودوا تقسموه على جوج، يعني شويه كتخليوه كما هو، يعني حبه ديال الزنجلان كامله، والنصف الاخر كتهرمشوه شويه باش هكذا كيجي السلو ديالكم يعني ما كيجيش منيل كله، فكيجي هكا فيه ديك التقربيشه ديال الزنجلان. هنا انا طبعا سلو كنحضرو في تhermomix، يعني كيطحن مزيان.
فدابا موجودين يعني المحلات فين كنطحنوا هاد المكونات اولا كنطحنوا هادشي ديال السلو نفس الشيء، يعني كتعطيوهم الكميه ديال الطحين والزنجلان وكتحتفظوا بالكميه اللي غادي تخليوها ولا غادي ديروها كما هي باش كيبقى هكا مقرمش. كما كتشوفوا هنا بعد ما كنطحن الزنجلان فكنحصل عليه بهذا الشكل. يعني كنبقى نطحنوه يعني حتى كنشوفوه انه تنيل مزيان وبدا كيطلق هذيك الزيت ديالو. وكنبدا انا كنطحن وانا كنضيف على الخليط ديال الدقيق. كنبقاو مستمرين بهذه الطريقه يعني حتى كنكملوا الكميه ديال الزنجان اللي حنا بغينا نطحنوها. وكنديروا نفس الشيء اللوز فكنطحنوه حتى هو حتى كنيلوه مزيان، يعني كنحصلوا عليه كما قلت لكم على شكل بقى يعني كيطلق داك الزيوت ديالو. فكما كتشوفوا كنحصلوا عليه بهذا الشكل، يعني كيجي هكذا جاري باش هكذا كيجمع لينا الدقيق وما كنحتاجوش اننا نضيفوا دهون اخرى. ونفس الشيء بالنسبه للوز فكنخلي يعني الكميه اللي بغيت انها تبقى هكا مهرمشه، فيا اما نصف كميه او لا الثلث كيبقى لكم يعني على حسب الاختيار ديالكم او على حسب الذوق ديالكم. يعني كان واحد الكميه كنيلوها هكذا والكميه الاخرى فقط كنهرمشوها باش كيجي هكا السلو ديالنا مقرمش ماشي كيجي كلشي منيل كما قلت لكم. كنبقى مستمره بهذه الطريقه حتى كنكمل الكميه ديال اللوز كامله. نرجعوا للكميه ديال الزنجلان اللي انا احتفظت بها، فهنا كما قلت لكم فقط غادي نهرمشها شويه. وانا هنا غادي نبدا نخلط هذا يعني هذا الخليط ديال الدقيق مع الزنجلان مع اللوز قبل ما نضيف الكميه اللي مهرمشه. هادو يعني كيف ما كتشوفوا انهم منينين مزيان، فغادي نحاول انني نخلطهم مع الدقيق باش الدقيق يشرب يعني داك الدهون ديال الزنجلان واللوز. حنا كنخلطو يعني كنحكو بيدينا مزيان، ثم كنضيف الكميه الثانيه ديال الزنجلان اللي مهرمش. كما قلت لكم يعني الكميه الاخرى يا اما كتهرمشوها حتى هي شويه اولا كترميوها كيف ما هي، يعني كيبقى لكم الاختيار. نفس الشيء بالنسبه للوز حتى هو كنهرمشو كنضيفو. وانا دائما كنحك وكنخلط هاد المكونات. وكنضيف القرفه، كنضيف النافع وحبه حلاوه. بالنسبه للنافع وحبه حلاوه حتى هما يعني كنقيوهم وكنحمرهم شويه بنفس الطريقه ديال الزنجان، يعني كنحمرهم في الكوكوط شويه وكنطحنوهم مزيان حتى كيتنيلو. هادشي كلشي كيتغربل، يعني القرفه كنغربلوها كنغربلو النافع وحبه حلاوه وكنضيفوهم. وكنضيف ايلان حتى هو اللي محمر بنفس الطريقه ديال الزنجلان يعني في الكوكوط حتى كيتحمر وكنطحنوه مزيان. ف كيبغي يتطحن مزيان لانه دوك الحبات ديالو كيكونوا قاصحين وكيبغي يتغربل في غربال رقيق باش ما يبقاش يعني كيتغزز لينا في سناننا، فضروري انه يتغربل في غربال يكون رقيق. طبعا حنا كنعرفوا المنافع ديال الايلان فصحي جدا. كنضيف المسكه الحره اللي كندوبوها في شويه ديال الزيت اولا ممكن نطحنوها مزيان، لانه هنا ما يعني ما استعملناش السكر باش غنطحنوها مع السكر فدوبتها في شويه ديال الزيت، يعني واحد يعني معلقه صغيره ديال الزيت. وكنضيف الكوزه اللي كنحكها وكنبدا نخلط في هاد المكونات مزيان وكنحكها، يعني كنحاول انني نحكها مزيان باش كتدخل مع بعضها. يعني الدقيق كيتشرب دوك المكونات يعني اللي ضفنا كلها، وفي نفس الوقت يعني كنبدا نضيف العسل وانا كنخلط. فهنا فكيجينا هاد يعني هاد السلو ديالنا كيجي سفوف يعني ما كيجيش معلك، لانه كما شفتوا ما فيش كميه ديال الدهون فاكتفينا فقط بالدهون ديال يعني ديال اللوز والزنجلان. طبعا الا بغيتو هكا سفوف صحي وكيجي رائع جدا كيجي لذيذ. وهنا العسل فكتضيفوه وكتحكوا مزيان وكتذوقوا، يعني كتضيفوا على حسب الذوق ديالكم. فكما قلت لكم هنا كنستعمل عسل نوع جيد اولا العسل الحر
باش كيبقى سلو يعني هكا فيه مكونات صحيه. فهنا من بعد ما كنكملو هكا كنحكو شويه، كنعطيه شويه ديال الوقت ديال الحكان وكنخلطو مزيان، كنغطيه كنخليه هكذا ليله كيبات، والغد عاوتاني كنعاود نحكوه من جديد، كيكون هو يعني تشرب دوك المكونات وزادوا يعني دوك اللوز والزنجلان زادوا طلقوا الدهون ديالهم، وكنعاودو نحكوه مزيان مره اخرى. عاد هذيك الساعه يعني كيمكن لينا ان نحتفظوا به، وكنوضعوه هكا في علب وكنحتفظوا به. غادي ندوز دابا ونشارك معكم يعني هكذا طرق ديال التقديم ديال السلو. فهذا تقديم ديال السلو اولا السفوف ديالنا بطريقه يعني تقليديه، فقط كنحطو هكا السفوف ديالنا في الطبق، وكنحاولوا اننا نشكلو هكا ولا كنقببوه كما كتشوفوا، وكنزينوه بالسكر الثقيل، وكنزينو بحبات ديال اللوز يعني ايضا كما كتشوفوا على هذا الشكل. وبالنسبه يعني لهذا التقديم ديال السلو بهذه الطريقه، فانا فقط وضعته في مول، فغادي نخلي لكم الرابط لانه هادو يعني وصفات اللي ديجا شاركته معكم. فانا وضعته في مول عطى هذا الشكل دائري وفيه دوك الخطوط، ومن بعد يعني هذا مول ديال الكيك زينته بسكر ثقيل كما كتشوفوا، واحد البوشواغ اللي عطاتنا داك الشكل اولا هكذا شكل ومكتوب رمضان. ايضا رشيت الزنجلان من الفوق وزينت بحبات ديال اللوز يعني في الجوانب ديال السلو. هذا ايضا شكل اخر ديال السلو اللي شاركته معكم يعني شي 3 سنين اولا 4 سنين دابا. قدمته بهذا الشكل. هذا سلو طبعا ضفت له هنا الزبده باش يتجمع، باش نقدر نشكلو هكا في ديمول كما كتشوفوا. شكلته في هذا ديمول وقدمته في هذه الطويجنات ديال الشوكولا، يعني هذا مول ديال الشوكولا الخاص بالشوكولا، واللي كيعطينا هذا الشكل ديال الطويجنات، وزينت بديك الوريضه ديال عجين السكر. فبالنسبه لهاد الوصفات هي غادي نخلي لكم الرابط ديالها اولا التقديم هذا غنخلي لكم الرابط في صندوق الوصف الا بغيتوا تشوفوا يعني الشكل ديال لي مول اللي انا شكلت فيهم سلو، وايضا هاد المول اللي شكلت فيه هاد الطويجنات بالشوكولا وسبودريتو بالبودره الفضيه. فهنا يعني كيجي الشكل ديالهم راقي جدا، كيجي جميل. هادو ايضا شكل اخر اللي زينته بالسكر دونتيل، فقط وضعته في مول دائري ومن بعد زينت بالسكر دونتيل حتى هو. غادي نخلي لكم الرابط ديال الطريقه ديال التزيين. بالنسبه للزبده اللي ضفت هنا للسلو باش يتجمع ليا، فالزبده نوازيت اولا البوغ نوازيت اللي غادي نخلي لكم الرابط ديال التحضير ديالها في صندوق الوصف، اللي كتجي رائعه، كتجي لذيذه وكتمشي مع سلو يعني كتجي رائعه جدا. وهذا شكل اخر هو يعني هذا ما كاينش بالفيديو، فقط عندي في الموقع بالصور. فنفس لي مول يعني اللي شكلت فيهم سلو يعني اللي شفتو في الصور من قبل، فقط هنا زينتهم بالشوكولا، قطع ديال الشوكولا. هادو يعني كيمشيو في المناسبات ديال الاسبوع ديال هكذا، مناسبات اللي بغيتو تقدموا هكذا سلو ديالكم بطريقه اولا بشكل بريستيج، فكتستعملوا هكذا ليمون وكتزينوا كما قلت لكم، يا اما هكا بقطعه الشوكولا على شكل وريضات اولا عجين السكر، اولا كما شفتوا يعني قدمتهم في دوك الطويجنات اولا بسكر دونتيل. فهادو افكار يعني باش تقدموا سلو ديالكم باشكال مختلفه. وصلنا لنهايه الفيديو اللي كنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم ما تنساوش تخليو لي لايك، تعليق، اشتراك في القناه. وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisine وما تنساش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات امي دار سواء بالعربيه ولا فرنسيه. ومرحبا بكم دائما بالصحه والراحه.